الاناقة واللباقه خويا، من شر حاسد اذا حسد خو. مليون، والله دار مليون. تا واحد ايه، God damn bro. حب الحراش، وان شاء الله ان شاء الله طلع هذا العام يا. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك حبيبي؟ ça va، انت يا؟ الله غربية، يحمد رايك ويهنيك. عندك outfit قوة اخو، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، الاناقة واللباقه خويا، اللي يشوفك capable يرتكب حماقه. ربي يبعد عليك العين ان شاء الله. قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد خو. donc منين نبداو حبيبي؟ نبداو من الفوق، نبداو من الفوق برك، نخلو les accessoires à la fin. هايدا حبيبي، تفضل خو. شوف، عندك la veste هذه شريتها un peu لادبر، شريتها 700,000. ما شاء الله، الله يبارك. وعندك تريكو هذايا وفونارا، هذه عطاوها لي cadeau تما. تريكو هذا دار. وين تماك وين؟ في زارا، في باب الزوار يا. الله يبارك. وتريكو هذا دار مليون يا. مليون؟ لا والله دار مليون الله يا. يبارك، original. لا، هذا يا خو نتورني به باش تفهم هذا. علاش، واش دير في حياتك؟ انا mannequin و chef de cuisine. الله يبارك، تبارك الله، ما شاء spécialité الله. تاع les sucrés ليك. مرحبا بكم، شيف بابي في تيك توك، في انستغرام يا. d'accord، زيد، واش قاعد لنا دوكا؟ قاعد لنا السروال. سروال. نروحوا للسروال. سروال زارا كيف كيف، 800,000. وعندك نايك، هذه جابوا لي cadeau. ما شاء الله. ودوكا les accessoires، الخزارات. خد والله. مونطيتش نوادر، مونطيتش نوادر. هذا تاع واحد ami. ايه، God damn bro، الله يبارك، ما بارك شاء فيك. الله. شحال مخلصهم؟ هذا cadeau. Cadeau ثاني، والسلسله؟ السلسلة هذه كيف كيف cadeau يا. Cadeau، و les accessoires ثاني. Accessoires هذه لا لا، شريتها هذه، نحب الصفر، انا نحب الحراش، وان شاء الله ان شاء الله طلع هذا العام يا. ان شاء الله، ولا غير ما شاء الله. واسمها la page تاعك تيك توك؟ شيف مبابي يا. D'accord، دوك نبارطاجي la page تاعك. كان لي الشرف، شكرا جزيلا، الله يعطيك الخير. طوموبيلات كاع يستناو باش يجوزوا دوكا.